ویسے برکت کے لیے، تاکہ وہ جو لوگ جس سے خوف زدہ ہے نا، کافی عرصہ ہوا میں حدیث پاک مسجد وچ نہیں پڑھی تو میں وہ پڑھنی توجہ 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 حضور دے مبارک حلیے دی عن الحسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما قال سألت خالی ہند بن ابی حالہ وکان وصافا عن حلیۃ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انا اشتہی ان یصف لی منہا شیئا اتعلق بہ فقال كان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فخما مفخما یتلال وجہ تلال القمر لیلۃ البدر اطول من المربوع واکثر من المشذب عظیم الحامد رجل الشعر ان فرقت حقیقت فرقها والا فلا يجاوز شعره شحمت اذنیہ اذ هو وفره اظہر اللون واسع الجبین زج الحواجب سوابغ من غیر قرن بینهما عرق یدر الغضب اکن العرنین له نور يحسبه من لم يتعمل وشم كس اللحية سال الخدين دلي الفم مفلج الأسنان دقيق المسربة كأن عنق أجيد دمية في صفاء الفضة معتدل الخلق بادن متماسك سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيد ما بين منكبين ضخم الكراديس انور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشعر یجری کالخط عاری الثدیین والبطن مما سوا ذلك شر الذراعین والمنکبین وعال الصدر طویل الزندین رحب الراحة شسن الکفین والقدمین سائل الاطراف او قال شائل الاطراف خمسان الاخمسین مسیح القدمین ينبو عنهما الماء اذا زال زال قلا يخطو تكيفا ويمشي هونا ذريع المشية اذا مشى كأنما ينحط من سبب وإذا التفت التفت جميعا خافض الطرف نظر إلى الأرض أكثر من نظر إلى السماء جل نظر الملاحظة يسوق أصحابه يبدأ من لقي السلام عن علي رضي الله تعالى عنه قال لم يكن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بالطويل الممغط ولا بالقصير المتردد وكان ربعة من القوم ولم يكن بالجاد القتت ولا بالسبت كان رجلا شارا ولم يكن بالمتهم ولا بالمكلسم وكان في وجهه تدبير أبيض مشرب أدعج العينين أهدب الأشفار جليل المشاش والقتت أجرد ذو مسربة شسن الكفين والقدمين إذا مشى تقلى كأنما ينحط من سبب وإذا التفت التفت معه بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريقة وأكرمهم عشيرة من رأوا بداهة هابه ومن خالته معرفة أحبا يقول ناعت لم مر قبله ولا بعده مثلا عن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما قال سألت خالي هند بن أبي حالة وكان وصافا قلت صف لي منطق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم متواصل الأحزان دائم الفكرة ليست له راحة طويل السكت لا يتكلم في غير حاجة يفتتح الكلام ويختم بأشتاقه وفي رواية بسم الله ويتكلم بجوامع الكلم كلامه فصل لا فضول ولا تقصير ليس بالجافي ولا بالمهين يعظم النعمة وإن دقت لا يذم منها شيئا غير أنه لم يكن يذم زواقا ولا يمدح ولا تغضبه الدنيا ولا ما كان لها فإذا تعدي الحق لم يقم لغضبه شيء حتى ينتصر له ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها وإذا أشار أشار بكفه كلها وإذا تعجب قلبها وإذا تحدث اتصل بها وضرب براحة اليمنى بطن إبهام اليسرى وإذا غضب عرض وشاح وإذا فرح غض طرفه جل ضحك التبسم يفتر عن مثل حب الغمام عن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما قال سألت خالي هند بن أبي حالة وكان وصافا عن حلیت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اشتہی ان یصف لی منہا شیئا اتعلق به ان یصف لی منہا اتعلق به فقال كان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فخما مفخما یتلال وجہ تلال القمر لیلۃ البدر فذکر الحدیث بطول قال الحسن فقدمت الحسین زمانا
ثم حدثته ووجدته قد سبقني إليه فسأله عما سألته ووجدته قد سأل أباه عن مدخله وعن مخرجه وشكله فلم يدع منه شيئا. قال الحسين سألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقال كان إذا أوى إلى منزله جزا دخوله 3 أجزاء، جزءا لله عز وجل وجزءا لآله وجزءا لنفسه، ثم جزا جزءه بينه وبين الناس فيرد ذلك بالخاصة على العامة ولا يدخر عنهم شيئا. وكان من سيرته في جزء الأمة إيثار آل الفضل بإذنه وقسمه على قدر فضلهم في الدين، فمنهم ذو الحاجة ومنهم ذو الحاجتين ومنهم ذو الحوائج فيتشاغل بهم ويشغلهم فيما يصلحهم والأمة من مسألة عنه وإخبارهم بالذي ينبغي لهم، ويقول ليبلغ الشاهد منكم الغائب وأبلغوني حاجة من لا يستطيع إبلاغها، فإنه من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها ثبت الله يوم القيامة لا يذكر عنده إلا ذلك ولا يقبل من أحد غيره، يدخلون روادا ولا يفترقون إلا عن زواقهم ويخرجون أدلة يعني على الخير. قال فسألت عن مخرجه كيف كان يصنع فيه؟ قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يخزن لسانه إلا فيما يعنيه ويؤلفهم ولا ينفرهم ويكرم كريم كل قوم ويولي عليهم ويحذر الناس ويحترس منهم من غير أن يطوي على أحد منه بشره وخلقه ويتفقد أصحابه وسأل الناس عما في الناس ويحسن الحسن ويقبيه ويقبح القبيح ويوهي معتدل الأمر غير مختلف فيه لا يغفل مخافة أن يغفلوا أو يملوا لكل حال عنده أتاد لا يكسر عن الحق ولا يجاوز الذين يلونه من الناس خيارهم أفضلهم عنده أعمهم نصيحا وأعظم عنده منزلة أحسن مواساة ومبازرة. قال فسألت عن مجلسه قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا يقوم ولا يجلس إلا على ذكر وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي المجلس ويأمر بذلك يؤتي كل جلساء بنصيبه لا يحسب جليس أن أحدا أكرم عليه منه من جالسه أو فاوضه في حاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه، ومن سأله حاجة فلم يرده إلا بها وبميسور من القول قد وسع الناس بسطه وخلقه فصار لهم أبا فصاروا عنده في الحق سواء، مجلسه مجلس علم وحياء وصبر وأمانة لا ترفع فيه الأصوات ولا تؤبن فيه الحرم ولا تنسى فلتاته، متعادلين يتفاضلون فيه بالتقوى متواضعين يوقرون فيه الكبير ويرحمون فيه الصغير ويؤثرون ذا الحاجة ويحفظون الغريب. توجہ، یہ میں نے برکت کے لیے پڑھی، یہ حضور کی حیات طیبہ، حضور کا حسن و جمال، حضور کا لہجہ، حضور کے ابرو، حضور کے چشمان مبارک، حضور کے ہتھیلیاں، حضور کی انگلیاں مبارک، حضور کا چلنا، حضور کی کلائیاں، حضور کے بازو، کہ یہ سارا انداز، حضور کا دیکھنا، حضور کا مسکرانا، یہ سارے، یا اللہ اس برکت سے اپنا فضل فرما. تاجدار ختم نبوت او زندہ باد این کر کے نعرہ لگا، اور تاجدار ختم نبوت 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 تاجدار ختم نبوت. انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا. یا اللہ ہم جن کے نعرے لگا رہے تو خود حکم دیتا ہے میرے حبیب کی عزت کرو، میرے حبیب کی تعظیم کرو، میرے نبی سے پیار کرو، میرے حبیب پر درود پڑھو. یا اللہ اس خاک کا صدقہ جہاں رسول اللہ ایک بار گزرے، آپ کی سواریاں مبارک گزری، یا اللہ ہم پر رحم فرما. یا اللہ حضور کی امت کے گناہوں سے درگزر فرما، حضور کی امت کی عظمت رفتہ کو بحال کر. یا اللہ عالم اسلام جہاد دی
حرکت پیدا فرما. یا اللہ مسلمانہ دے وجود اسلام دے کم آ جان, مسلمانہ دیاں جوانیاں اسلام دے کم آ جان, انہاں دا مال انہاں دا وقت اسلام دے کم آ جائے. پھر سارا کچھ دے کے جدوں قیامت والے دن اٹھن تو پھر ہم سوئے حشر چلیں گے شاید.